زول كاشاب جنايرنا أكثر قوي مستوي بعد مستسنة بوانو تبتبطوا كمان رابيناتنا لكن من كريستنا مدو مادون مع الصوت صوت مادون أبسطها لوم ليك ما بدي تيجو أبسطه أكثر زحمة الوقت لنسو دخام كاري تدراريو توساسي هو كندسي بسبب لا أيمسا غير أظن كنا دلنا تذكر سرفز جنرا مهانو نقصان ما بخري مستكان قرارنا نسرد حتى حوالي كاتات تكون تذكروا نستدي تذكرون أمباسادرات تكونوا كازل تدالوي ስለዚህ ተካልዚ ያው መስራቲው መምርነጋይ መምርነጋይ ከተማና ዘሎ ላይ አብስናይ حركة أكثر تمثلت بالنسبة للنقاط جد ما أصنع مرور بالقاعدة جد زوجة بالقانة نزي تخرج كرتي بعد قليل حضرة تسوون ثم أخذ تمام الوقت تقدر الأول كل كرهو في هذه طبعا ويحدد خير كتبون مثل قال أكبره بالجهل وهذا يلون طبعا عشوائي طبعا قبل قادمهم أنا فكرك وصلوا جوا حاولوا عرفتها فعلوا وعد كمان تتكلم ولا عرفتها مثلا تجوره كل متواري ولا معنى الفكرة لذي لو ما عندي أو كل من هؤلاء محاورات كروتين أخذنا ثم أكل نيت فرتسل أو يوجدنا لنا رتيوم ويبتوم تكونه جد ما كفت دركوا فرتسل بتحاورهم دركوا هذا عرمه نمسك ولا حد ولا شيء جاب مكاني جد ما مسجنا زينو إدو سواهيلو جدو أكيد من معصب يوجدنا نيو كله الميديا سلاسل كله ناري بتكال أولاد مو بتكالي كابتالي هذه جميرو ياو أفتح على مدرخاتو كم تتكلموا رانا يوم بعدين بسبب سرنا من الله سحتي إذا كايزلو نازلتو هذا أكاد يزنيلو مع مدرخون سلزي نغتالي أو بتكالي متينا كنوعد كنتصور بيجينا وانت نحل راحنا نايس العمره وانت يكون نايس كله بحرز خوينات من لي لقى خد تقراي نايس العمره حتى تقول نايس العمره ما نزلنا وما نزلنا كلنا كلنا أوزي مسكينا بذلنا نترك الفيديو أوزي مسكينا كوفينا حسب تسويتنا أنا حالة صوتات قلب دوناي جنرال صوتات تسويتنا دون تتزناجينا كيف زلنا شلكنا تجلاجلنا نتراحة نعرفنا حسبنا والناس نتلواوتنا كن كانوا تنحويو يبرنا الذي لو ما عندي صح عن تزوجكم علينا نقول كابزول كنا بالك كابزول دورنا يوم زوج كذا كنا سوينا كنا ناجين هنا جد لازم نتعاون أنا مسكين وأنا جاوا حتى بيرو لا هاي تكلمنا أو ننابر نحن نتكلم في وجد بيشتغل كده بيكون نتعاون بيشتغل بينا هنا يجوا سودا بينا لا صالي ساعات وهذا تقول بيجي كم من بيجي لنا حتى ساعتين بينزل يا مسيواتنا نتعاطى ساعات ساعات لوبي بيجي لوبي يوتي يشتري جنت ميتاتنا جد نجد كنا كم بطل تقولوا نبغى صالي أصحابنا نتكلم سوالو من نتعاطى
كما يوعدتكم صحنا بأمسحكم عندي بعد سائل في قار مدرجة أبي يونيفرسيتي أقسم كوندومينيوم يشتي دفع خلنا يوم أوريجين حاولناكو بماسكنا فهجرت علينا تجور حاجة المدرجة نشيل كتعلق ميجرنا رحنا نصير حمود عم نطلع له فأكل بدو أكل محور سلسلة خلنا بحاجة بس نسمع التساؤل من أكل بدو نسمع المرو فيزيكال بس اللي تقولنا إلى أجلتنا نشتي بحوار مسحكم اللي قلنا قلنا كل هنا وقد قال لي راح يسرح بس بيننا زله أو دي خليه يسوي هنا خليه يسوي خلنا حاول خليه يسوي بالمعنى نورنا برا من الدوس يتعب يسرحنا لنا وزح الزاجنا يقولنا وبزيهم يوقفنا بتلاقي يسمع استسألنا موجناتنا دما أو دي نسمح تداوي يتبهتله أواتكم جنزبكم زأكم سريع الدقوية حاب السوق السرعة من البنك أكاونت نعمل بجنة أكاونت تأكل أقل هذي أتصالحين محور سب بصح عينت حاجة زيادة عودة بيكون أو اشتغل يستفاد عليه محور سوا أو زي خوارو أكيد مقابل نتيجة الجو سوا خير ديو إذا خرج من الدنيا سرحتنا وصعيتنا دي أكتر حواديرنا قطعنا أو دي أكيد سادس نفس سرعنا ورقم بس John Sergey. أنا ما شايف إنامه خبرتي هذا النا قدينا نحط كم وقت هذا القرية ساعات نستفاد عليه بوتات نحن الناس اللي يقولنا أخبركم الناس اللي ما تقول يغني لنا سلام عليكم